عام 1917 جندي ألماني أيام الحرب العالمية الأولى اسمه أوتو بوخنجر أصيب بمرض الأرثرايتس التهاب المفاصل. He became handicapped. He went to the doctors. Yeah, the doctors at that time, no solution. They only shook their heads. صار بيمشي بعكازات. ذهب إلى الأطباء قالوا له ما لك علاج. فجاء له واحد وقال له Otto, you should go on a fast. قم بالصوم. He said, what? صام لمدة 19 يوم وسبحان الله في اليوم ال19 He had kind of a miracle. All of a sudden he could move all his joints, which was remarkable because he went through pains. All of a sudden everything was gone. ومن ذلك اليوم كرس حياته لافتتاح مركز متخصص في therapeutic fasting الصوم العلاجي. افتتح المركز عام 1920. صار له الآن 94 عام شغال المركز، وسبحان الله توارثته الأجيال. الجد اللي هو صاحب التجربة الشخصية في الصوم، وبعدين استلم المركز ولده، واليوم مستلمه الحفيد. From that on, my grandfather was never sick again, which is a miracle. For us, the Islamic fast, we don't eat or drink. We break the fast, and we can eat until the next sunrise, basically. When you can differ a white from the black thread. ما شاء الله عليك، الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. يس. عندهم صيام خاص فيهم مختلف عن الصيام الإسلامي، ولكن الحكمة واحدة وإن اختلفت الشريعة. هم عندهم الشرب مستمر، ولكن امتناع عن الأكل لفترة محددة من الوقت، وتقليل الغذاء اللي داخل بشكل عام، وأنه يكون في نظام معين، آلية معينة للتوقف عن الأكل، آلية معينة للعودة للأكل. If you exceed too much with carbohydrates, you have the counteract all the beautiful results you achieved by fasting. You counteract it. Yes. هذه الفوائد لا تحصل عند كثير من الناس اللي لما بيفطر عن اليوم كله. ما استفدنا شيء، لأنه بالعكس أصلا يعتبر من الضرر على الجسم أنه لما تكون صايم تفاجئه فورا بأكل كثير. بالعكس هذه واحدة من المعلومات أخذناها عن السومو رسلرز اللي هم اليابانيين دول الكبار. واحدة من الأساليب اللي بيستخدموها علشان يزيد وزنهم بسرعة أنهم يصوموا بعدين يفاجئوا الجسم بوجبات ثقيلة، فهذا يؤدي إلى تسارع معدل زيادة الأوزان في الجسم، ولذلك في رمضان عندنا الأوزان بتزيد. The few dates allowed by the Prophet are not the problem, but what comes after. سبحان الله. كلام جميل والله، أنت كلامك جميل. You're speaking good stuff. قال the problem is not in the prophet's dates. المشكلة ليست في التمر الذي كان يأكله صلى الله عليه وسلم، المشكلة ما يحصل ولا ما نأكله بعد التمر. لذلك المظهر الرائع اللي نراه في المسجد النبوي والمسجد المكي، موائد الإفطار اللي هي على حبات من التمر واللبن، هذا هو الإفطار الصحي، لأنه جسمك صار له فترة ما أكل فيتدرج. جزء من منظومة الصوم كيف تفطر. When you want to follow me here, for example. كل أنواع الشوربة. عندنا بعض الناس عندهم مثلا عادة شوربة طماطم، شوربة العدس في رمضان، هذا شيء يعتبر جيد. اللي عندهم هذه العادة يستمروا فيها. الشوربة تعتبر أكل خفيف على المعدة ووسيلة جيدة للإفطار وكسر الصوم. Auch here also you can see small flower from a tomato. Let's be this salad delicious for the eyes first. We are eating too much wrong food and we don't move enough. You not see any bird, any rabbit, any wild living animal overweight. Wild living animals are not overweight. Why? The distance to eat and run is okay. The balance. The balance is in order, and the balance in a fast food restaurant is no balance. الصوم وفوائده الرائعة الواضحة الجلية على الجسم للناس اللي يصوموا صح باتباع السنة النبوية الصحيحة في الصيام. أول شيء أنه الدم يقوم بالتخلص من الكوليسترول، الرئة تقوم بإطلاق السموم اللي حولها وتنظف نفسها، المعدة والأمعاء تقوم بتنظيف نفسها، الكبد يطلق مادة ثانوية للطاقة، وهذا مهم جدا الإفطار يكون صح علشان هذه الفوائد تحصل في الجسم. لذلك غاندي لخص الموضوع، وغاندي من أكثر الناس الذين كانوا يصوموا ويؤمن جدا بموضوع الصوم وفوائده، فكان يقول أي إنسان يستطيع أن يصوم، كل الناس بتصوم، سهل،
ولكن فقط الحكيم هو من يعرف كيف يفطر. Our body runs a software that's given by God. We interfere with the software, and then the software is not sufficient enough. Our bodies cannot fight the overconsumption. So fasting brings the software back to normal work. Yes. Its original work. Yes. This is my father's book. About fasting, A Royal Road to Healing. I like the title. الصوم الطريق الملكي للعلاج. هذه الفكرة أنه الصوم علاج. وجدوا أن الدب إذا أكل سم تجد سبحان الله هو بفطرته إذا أكل سم تجد يصوم، لا يأكل شيء لمدة 36 ساعة وفقط يشرب ماء، وتجد يجلس في مكان مزوي كذا لوحده ليطرد هذه السموم. لذلك حتى هذا نراه في أنفسنا. هل الواحد لما يمرض يقول يا أخي أنا جيعان أبغى أكل، ولا يقول نفسي مصدودة؟ وهذا تفاعل بيولوجي طبيعي للجسم يخلي نفسك تنصد عن الأكل علشان تصوم، وبالتالي تعطي مجال لجسمك أنه يعالج نفسه. بدال ما الطاقة تذهب كلها على الهضم والمعدة، فتذهب إما لو كان مريض للعلاج، ولو ما كان مريض تجده في صحة وطاقة ونشاط. لذلك قالوا أنه الصوم يزيد النشاط. الانرجي حقتك، طاقتك في رمضان انخفضت، معناها قاعد تسوي شيء غلط. قاعد تسوي شيء غلط. لا نلوم رمضان. مستحيل الله سبحانه وتعالى يأمر أن المسلمين يقوموا بشيء شهر كامل في السنة، يعني تقريبا 9% من السنة، 9% من أوقات البشر يأمر الله سبحانه وتعالى أن يقوموا بأمر يقلل من طاقتهم ويؤدي إلى خمولهم وتكاسلهم. مستحيل. وبالتالي من مؤشرات أن الصوم صح أنه طاقتك تزيد، طاقتك تزيد. فسبحان الله يعطي طاقة. المشكلة في ناس بيفطروا فورا، تلاقي المائدة طبعا كبيرة وتنزل الأكلات التي لا تنزل إلا في رمضان. يعني في شهر الصوم في أكلات ما بناكلها ما بنشوفها طول السنة إلا في رمضان. ما أثروا على الجسم في موضوع السكر تحديدا. قلنا أنه كميات السكر فيه خارجة عن الطبيعي، فالواحد لما يأكل هذه الكميات، نأخذ مثال رسم البياني هنا، الوقت اليوم هذا عندك، وكمية السكر والجلوكوز. إذا أكلت مثلا على الفطور ومشروبات غازية وحلويات يحصل سبايك أو اندفاع كبير جدا للسكر في الجسم، يطلع الإنسولين بكميات أيضا كبيرة علشان يتعامل مع هذه الكمية الكبيرة من الجلوكوز. الإنسولين لما يجي يخفض الجلوكوز من الجسم، فتحصل هذه الفجوة، فيحصل للإنسان الخمول والهبوط اللي بيحصل من الأكل، وبعدين يحتاج إلى نسبة سكر أخرى فيأكل مرة أخرى جانك فود، وهكذا تفضل السبايك هذه والطلعة والنزلة وتغيرات المزاج وتقلباته بعد الأكل. الأكل الطبيعي ما في هذه الفجوة، يكون في تناغم بين كميات السكر والإنسولين. من أهم مؤشرات أنه الأكل حقك صحي ولا غير صحي تشوف هل بيحصل لك خمول ولا لا بعد الأكل. الحديث المعروف النبوي اللي هو ثلث لطعامه وثلث لشرابه، ننسى أوله. إيش أول الحديث؟ يقول صلى الله عليه وسلم: ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطنه. ثم قال: بحسب ابن آدم لقيمات يقمن صلبه. فالهدف من الأكل أنه يعطيك طاقة وصحة لإقامة صلبك، وبحسبك هذا المقدار. شوف بحسب، كلمة بحسب يعني يكفيك هذا المقدار. تحسب لنفسك ما هي اللقيمات اللي تكفي لإقامة صلبك. ثم قال صلى الله عليه وسلم: فإن كان لا محالة، يعني لو كان لابد ما أنت قادر تقوم بذلك، هنا قال: فثلث لطعامه وثلث لشرابه. وهذا مؤشر لك أي أحد من المشاهدين تبغى تعرف صومك صح. شوف طاقتك زادت، صحتك أحسن ولا لا. What is the indication that will let people know I fasted properly? Good feeling, strength, not low in energy. Something is wrong then. Either they have done something wrong or something else is wrong. Fasting should be a support for you or a burden? It should be a support. It should never be a burden. Never. هذا كله الصوم بريء منه. الصوم ورمضان بريئين من كل الصفات السلبية التي تحصل للناس في رمضان. لو رمضان نطق أظن حيرفع قضية علينا. حيجي حيقول: أنتوا إيش سويتوا فيها؟ قاعدين تلوموني على أشياء أنا منها بريء. سبحان الله. So you have people coming from all over the world? Yes, from the Al Shams region, Lebanon,
Emirates, Kuwait, Bahrain, Egypt. We had a client from Pakistan also. يجوا الناس عنده سبحان الله بيجلسوا من 10 أيام لشهر علشان يتعالجوا عن طريق الصوم. طيب هذه فرصة لنا إذن إحنا في رمضان، الله سبحانه وتعالى أهدى إلينا شهرا اعتبروه علاج مكثف لكل مشاكلنا النفسية والفكرية والجسدية والصحية. I came here last year and I was very much overweight and had problems with the high blood pressure and cholesterol and other problems with the knees and the feet. أوريكم الآن صورة قبل وبعد لأنتون. The cholesterol in the records above, way above 200. It went down to 155 now. That's also a good 155 is super. super. وسبحان الله شوفوا من أكثر كتب الغرب مبيعا في بريطانيا، هذا يعتبر دحين صيحة في بريطانيا وفي بلاد الغرب، اسمه The Fast Diet أو يعني الحمية بالصوم. Eat well for 5 days، كل كويس لمدة 5 أيام وصوم لمدة يومين، قلل الكالوريز حقتك لمدة يومين، اللي هو إيش؟ اللي هو زي عندنا الرسول صلى الله عليه وسلم صوم كل اثنين وخميس. هذا الرجل بيتكلم من مبدأ علمي بحت. النتائج من هذا الصيام الآتي: 3 أشياء: lose weight تخسر وزن، stay healthy تبقى صحي، live longer عيش مدة أطول. So it's okay to exercise while fasting? No problem. We have scientific proof that the endurance during fasting is even better. الجسم قوة تحمله بتزيد مع الصوم، وأنه الضعف اللي يحصل للناس ممكن يحصل أول 3 أيام لأنه في تغيير في الهابتس حقت الأكل. أنت متعود طول السنة تاكل بطريقة معينة، أول 3 أيام اللي متعود على القهوة حيبطلها، اللي متعود على أشياء معينة فيمكن تحصل خلل، ولكن بعد 3-4 أيام خلاص الصوم بالعكس يعطيك قوة. It gives you strength. Yes. المسلمين الأوائل في شهر رمضان المبارك كانوا يعملون وينجزون وينتجون، وما كانت الحياة تتغير في رمضان بالشكل الذي نراه اليوم. وأكبر دليل على ذلك أنه كثير من المعارك والغزوات المعروفة في تاريخنا الإسلامي حصلت في رمضان. ونبدأ من أول غزوة بدر الكبرى التي كانت أول انتصار حربي للمسلمين على قريش في 2 هجري، كانت في رمضان. فتح مكة 8 هجري في رمضان، فتح الأندلس على يد طارق بن زياد عام 92 هجري، فتح عمورية على يد المعتصم، معركة الزلاقة المعروفة في الأندلس، معركة حطين المشهورة والتمهيد لفتح القدس، معركة عين جالوت ووقف زحف التتار على البلاد الإسلامية على يد قطز، حتى حرب 73 المعروفة بحرب أكتوبر كانت في شهر رمضان، حيث دمر العرب خط برليف، وهو التحصنات الدفاعية التي كان يعتقد الإسرائيليون أنه خط لا يدمر، دمره العرب في شهر رمضان المبارك. طبعا احنا نضرب أمثلة المعارك فقط مثال يوضح أن العالم الإسلامي لم تقل إنتاجيته في رمضان. اليوم كل واحد مننا عنده جهاده الخاص، في من يجاهد في بيته مع أهله، في من يجاهد في عمله، الإنتاج، الاجتماعات، الدراسة، كل واحد عنده أمر يجاهد فيه نفسه. طبعا في نقطة مهمة جدا بالنسبة للصوم المسلمين: متى تسوي الرياضة؟ أثناء الصوم وانت صايم قبل الفطور ولا بعد الفطور؟ هذه كل واحد فيها يستشير فيها الدكتور حقه أو يستشير فيها المدرب حقه أو يشوف جسمه. ولكن الشاهد أنه رمضان لا يتحول إلى شهر جلوس وخمول. النوم، الإنسان خامل في رمضان في النهار ليس بسبب الصوم ولكن بسبب قلة النوم. الناس اللي بتنام بتواصل، اللي بينام ساعة ساعتين بعدين يروح الدراسة أو العمل، طبعا حيكون في خمول وفي كسل وفي تسطيل وفي مود ومزاج معكر، ليس بسبب الصوم ولكن بسبب عادات النوم. ويعني يا ريت حتى سهر على التهجد وعلى في بعض الناس الحمد لله ما شاء الله، ولكن يعني الدارج اللي الواحد بيشوفه انه جالسين سهر، يا سمر مع اصدقاء، يا على مسلسلات، يا على الانترنت. Every fasting stops aging or slows down aging processes. وهذه وجدوها سبحان الله في فترة الكساد الكبير في الجريت ديبريشن أمريكا في الثلاثينات من القرن الماضي. فساد كبير،
فقر وبطالة والناس جاعت وأزمة اقتصادية ضخمة استمرت 10-15 سنة تقريبا في أمريكا. وشوفوا حتى الطوابير على الخبز والعيش كانت مأساة. فتوقعوا أن الناس يزيد مرضهم، وتوقعوا أن العمر حق الناس يقل، متوسط أعمار الناس تقل، ولكنهم وجدوا العكس تماما. وجدوا سبحان الله جيل الكساد الكبير في أمريكا زاد معدل أعمارهم 6 سنوات. 6 سنوات. وحللوا ذلك ووجدوا أن السبب أن الناس كانت تأكل أقل، كانت تقريبا شبه صائمة من الجوع ومن قلة الأكل سبحان الله، فأدى هذا إلى إطالة عمرها. الصوم لله، والله سبحانه وتعالى يجزي به. فكرة الجزاء ليست محصورة فقط في الآخرة. الله سبحانه وتعالى ينزل الشرائع وينزل الصراط المستقيم ليجازي الناس في الدنيا قبل الآخرة، يجازيهم في الدنيا والآخرة فيحصلوا على الحسنيين. الله سبحانه وتعالى إن شاء الله يجزي كل الصائمين بالفردوس الأعلى في الآخرة، ولكن أيضا الله سبحانه وتعالى يجزي من صام بالصراط المستقيم وبأسلوب الصيام النبوي، يجزي به صحة أحسن ونشاط أحسن وحيوية أحسن وذهن أصفى وفكر أرقى وروحانية أعلى، فوائد لها أول ليس لها آخر إذا صمنا صح. الله سبحانه وتعالى يقول: ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. الصراط المستقيم هو لسعادة البشر وليس